Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Legacies. يو شنو خوتي، جديد فيديو جديد. في هذا الفيديو هذا كما شفتوا بيضوا لي طيور الزبره، كما شفتوا داك ال vlog، mais وقع واحد ال problème ودوز مع واحد الدري من الفاميلا في يوتيوب، جا عندي في واتساب. المهم بقينا كندوي انا وياه، حتى هو عنده طيور الزبره ووقع لهم نفس ال plan هذا اللي واقع لي دابا. كما شفتوا البيضة فاش كانت ضغطات اللي وريتكم في داك ال vlog. المهم ال vlog اللي باقي ما شافو غيطلع ليه هنايا. المهم في داك ال vlog كانت مضغطه واحد البيضه، صحاب لي المشكل مني، قال لي ولا راه المشكل ماشي منك، راه الذكر ما كيلقى فين ينعس وكي ما كيلقى فين ينعس وكيهرس البيضه. المهم صافي خليتهم هنايا حتى لدابا. جيت لهنا العش ولقيتهم خرجوا ديك البيضة الثانية، دابا بقات غير بيضة واحده. هو اش داير تا هو نفس ال plan واقع لهم، حيت الذكر ما كيلقى فين ينعس في العش. اش دار لهم هوايا؟ حيد البيض، حيد لهم العش ودار لهم بحال هاد العش هادي ها هي. المهم اخوتي راه شريت طيور زبره. المهم باقي ما صورتش ال vlog، ولكن ما غتشوفوهش دابا، غتكونوا شفتوه، غتكونوا شفتوا ال vlog. حنا دابا باقي شحال من vlog اخوتي باقي لي حاطوني privé. ها واحد هو دابا كيتلاح، ها هو مرض ال parvo عند الكلاب. المهم نوريكم دابا هادي البيضه. دابا جيت باغي نضف لهم الاقفاص، عند كما شفتوا شريت طيور الزبره، غتكونوا شفتوهم ال vlog اللي فات، واخا باقي ما صورتش فيديو، جبتهم البارح وحطيتهم، ولكن عاد نصور الفيديو نلوح لكم. ها هي واحد البيضة لاحوها، يلاه دابا شتا والله باقي كاع ما هزيناها. ها هي هادي هرسوها. ودابا اخوتي غنحيد لهم هاد العش هذا وغنحيد هادو، شريت لهم عش ديال الزبره ها هو صغير غنحيدو. المهم ها هو اخوتي حيدتو، هذا درت لهم فيه البارح هادشي هذا هنايا. ودابا غنحيد هاد الزبره غنحطهم في هاد القفيات. فينهم؟ هذا هذا خوتي راه تتباع بوشيطه ديالو. بالنسبة لهاد البوشيطه راه كدير 12 درهم، شحال شريتها. غنديرهم هنا خوتي وغنحاول نهز النتوه بشوية كما قال الدري، حندير البيض حتى خصني نصورو لكم. غندير الكاميرا في التليفون خوتي، ما باغيش اخوتي ندير لهم ال plan هذا، ولكن ما عرفتش دابا حاليا باقي متردد. غنحاول اخوتي نغطيهم دابا بشي توب. المهم اخوتي غطيتهم دابا، غنحيدهم هاد العش هذا. مايا با توشي الكلب اخوتي راه غادا في تحسن. ها هو العش اخوتي، ولكن لاحظت واحد الحاجة اخوتي راه مصاوبين العش هما، دوك الخيوط اللي كنت نحط لهم كانوا كيقادوا بها العش. اضاءه اضاءه اضاءه، لا هكا شفتوا اخوتي راه مقادين العش. انا نصور لكم هادشي مزيان. نهزوا البيضة اخوتي كيمشي. بيضة صغيرة، غنجرب نشوف واش مخصابة ولا لا. المهم هاد العش هذا غنخليه. ها هي البيضة، خصني دابا flash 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 flash. شنو عندي فلاش كان عندي هنايا؟ مايا با توشي. المهم كما كتشوفوا ها هي غندير فلاش اخوتي نمشي نقلب عليه. المهم اخوتي كما كتشوفوا هادي راه خاسرة ما فيهاش عروقه. المهم حنا غنخليها لهم وغنحيدها لهم من بعد غير باش يولفوا داكشي. المهم نقاد لهم هاد الشيء هادي. المهم اخوتي غنشدو هادي نحطوها هنا وندير فيها القطن. ها هو القطن اخوتي، نديرو القطن. ها هو. هو القطن كنديروه. هو بحال هكا خوتي، هادشي ديال الجناب. غنحطو في هاد البيضة هادي، لكن بلاتي قبل غندير هاد شوية الخيوطه هنا. OK اخوتي غنحط البيضة هاهي، نحطها لهم هنايا. OK ها هي البيضة عرفتي صغير، ناري ناري تهرس. المهم هادشي هذا هو الحل اللي عندي ندير اخوتي، ونركب لهم الدار. ها هي دغيا كتركب. المهم ها هي ركبت الدار، دابا غنردهم وغنحل هذا بحال هكا. كيقلبوا على اخوتي. المهم يعني هادو ما قدرت نربح منهم حتى ولد، كاملين فاسدين البيض ديالهم. المهم رديت البيضة تماك. ها هي شوفوا. المهم هاي رديناها. دابا غنحاول نحيد هاد الاقفاص هادو باش ننظفهم مزيان، حيت راه كما كتشوفوا المسخ هادشي بزاف، وعندي هنا في بيتي شي ريحه. نحيد هادشي كامل ونشطب حتى الزربيه. المهم ما عرفتش نصور لكم ولا لا، ولا ما حاولوش نصور، حتى خصني نجمع هادشي ما باش نطول ال vlog وهذا. المهم شنو نقول لكم، ها هي مايا هاتي نجيب الكاميرا. المهم اخوتي هما دابا راه دايخين، يقدر ال vlog ما يساليش. لا ما غنساليش دابا حتى نوريكم فاش غيدخلوا للعش، نشوف واش غيدخلوا ولا لا. وهادشي اللي كاين. هذاك العش باقي غنحطو من الاخرين اخيرا، ما عرفتش شنو ندير. المهم صعيب تحيد لهم العش ديالهم، بيضهم، الدار ديالهم. المهم اخوتي ال vlog باقي ما سالاش هنا، انا غنجمع هادشي ونوريكم فاش جمعتو كي ولا، ونشوفوا يدخلوا العش ديالهم ولا لا. حيت المهم باقي هاد ال vlog ما يتلاحش. يلا اخوتي نتلاقاو. المهم اخوتي دابا جمعت البيت كما كتشوفوا، نقي داكشي ها هو، نقيت الاقفاص من الداخل. المهم داكشي نقيتو هو هذاك. هادو باقي مصدومين، باقيين تماك مصدومين، باقي ما دخلوش لهادي. المهم انا غندير لكم فيديو اللي دخلوا هو هذاك، ما دخلوش كلشي غنصور لكم باش بنادم يستافد. المهم الدري اللي قلت لكم قال لي هاد ال plan هذا راه دخلوا ليه، دابا راه حاضنين. اصلا البيضة اخوتي خاسرة، انا باغي غير يدخلوا ينعسوا فيها. حيت هادي انا اخوتي فين هي؟ المهم العشه ديالهم كاين حاطه تماك. هذيك ما حطيتها لهم، مع شريتهم كيباتوا فيها. هادي واش عارفين ولا ما عارفينهاش ما عرفت. المهم اصلا البيض بان ليا ماشي هو هذاك. وهادشي كاين. هادو هما، هادو خصني نمشي نشري لهم الخيط. خصني نمشي دابا نطلع نشري لهم الخيط ونشري لهم الدار ديالهم الدار تماك. وهنا ان شاء الله غنجيب كالوبسات، لقيت واحد الجويجه رخاص، دابا سولت عليهم غناخذهم ان شاء الله. ها هو القفيص ديالنا كما كتشوفوا الوقافه، غنجيبو ان شاء الله. ان شاء الله تسناو ال vlog هو ولا كانار. هادو هما هنايا. المهم لقيت هادشي مزيان، هاد الجويجه باقا هنا، باقي كلشي ما بيضش. هانتوما المهم حتى حاجة باقي ما بيضات. هادو اول وحدين كانوا غيبيضوا ليا، mais البيض ما مزيانش، حيت خوتي راه هادشي ضروري غتدوزو فيه، حيت هذاك الطير تيكون اول مرة غادي يبيض وما كيعرفش يبيض، حيت ما عندوش، ما كاينش اللي غيعاونو اللي غيعرف. فهمتوا خوتي؟ يقدر كاع تفقس لكم البيض وما يعرفوش يوكلوه. راه شحال باقي، راه ماشي كيجيو ينمو داك الفرخ. المهم غنمشي نشريهم هادو الدار ديالهم وداكشي اللي خصهم نرجع لكم. يلا خوتي، peace. كما كتشوفوا اخوتي، هاي راه قادت العش، هي قادت الراس، راه حاط لها داكشي هنايا، ها هي حاطو ليها. المهم قادت العش الراسه باش نهبط. المهم اخوتي كما قلت لكم راه هي اللي قادت العش بوحدها، حطيت لها داكشي تماك وهي قادت العش. ها انتما، هاي صافي دابا وليت كتبات تماك. انا الطرقه مدلي من جنب نحيدو. المهم هي اللي قدات العش راسها. وهادو اخوتي ما فهمتش فيهم شي حاجه، شوفوا فين دايرين العش، شدوا الخيوط دايرهم تماك، ما فهمت والو والله ما فهمت شي حاجه. وعندهم الدار راهي شريت لهم وحده، هادو عندهم وحده وهادوك عندهم وحده، وها هو الخيط حاطو لهم هنا. دابا شتي فين داروا الخيط؟ في الاول كانوا داروا لتحت، دار هنايا لتحت، ومن بعد طلعوا الفوق داكشي. ها هما. وهادي ما دار فيها والو، هادي هاي داكشي اللي داير النجارة هاديك. باش حتى ما فهمت والو، ما فهمت والو. المهم وهادي الدار اللي كتصاوب، شحال ديال العلاقات درت فيها خوتي الزعلولات بزاف. ها انتم، لازم ندخلكم لها. المهم هادو درت بزاف. المهم من بعد غنحيدهم هادو، ما غاديش نديرهم هنايا، غنديرهم يا اما الزبره يا اما ال perruche. عند خوت باقي غنصاوب واحد القفص بحال هذا. وشحال من واحد قال لي هذا راه عندك كبيره يهربوا من الفروخ. لا خويا هذا راه ديال الكالوبسات، ما ماشي مابقيتش غنديرو ال perruche. عندي ال perruche غنكبرو شويه على هذا وغيكون شحال من حاجه زايده فيه. كما شفتوا ال perruche ولا ال zèbre غندير قفص يقدر نجمعهم بجوج. الا كانوا ال zèbre وال perruche ما كيأذيوش بعضياتهم نقدر نديرهم بجوج من بعد نفرقهم. المهم غير خصني ندير لهم بحال هاد بزاف، فهمتي، باش يلعبوا يحنقصوا من هنا لهنا باش يجي داكشي زوين. والكربسات هادي راه باقي صغيره عليهم، داكشي علاش غنحيدهم من بعد. المهم كما كتشوفوا ما هو التعشيش. انا شريت شي رابط جداد، هادو خو الثمن تاعهم 2 دراهم. هما اللي وليت كندير. هادو باقي ما درت فيهم حيت يلاه شريت هاد الجوج. الفوق فيها هادي فيها صغيره، هادو اللي باقي ما درتش، ولكن شريتهم جوج خصني نديرها. المهم هنا ما هو التعشيش، كلشي كاين، كلشي كاين كما كتشوفوا. هذا باقي نقاد هذا ديال الكالبسات اخوت، هذا سميتو اخوت ديال الكالبسات هذا. و كاين هادي قررت نبارطاجيها معكم. عندك هاد الوكالة هادي كدير 2 دراهم حتى هي كتعلق بحال هكا، هاي بحال هكا زوينة. هادي تشوف فيها خص يكون هادوك، هادي غنديرها ال perruche وال zèbre، حيت هذا خوت كبار هاد التقابي ومزيرينش. اللهم خليهم غير هادي راه شادة مزيانة، شي خوت ما كتعزش فيها الآخر شادة. غادي نخليها الكالوبسات حيت أصلا تقال، وال perruche غنشريهم غير بحال هادو تعود تعلق بحال هكا، عند بيريش داك الشبيك اخوت قاصح ونصرعو مزيان، فهمت؟ هنا هذا تعلمت من بزاف الاخطاء. المهم غنصرعو مزيان. المهم ننصحكم الى تلاح داك ال vlog تفرجوا فيه. المهم ها هو، وهادو السكر درت عليه، ها هي باقي البلاطو، غدا غنمشي نجيبو. يلا ديت العبار، غدا غيجيبو ليا. كما كتشوفو ها هي 2 دراهم في هاد اللعيبات، كتشد هكا. هادشي بغيت partager معكم وصافي، وهادشي اللي كاين. هما هادو وهادشي اللي كاين اخوتي. كنبداو الفيديو. ما تنساوش تخليونا واحد like، subscribe، partage الفيديو مع عشرينكم. يلا خوت، peace عليكم. Feel just like a rock star.